نحن هنا الآن في موقعة غزوة أحد. سنتكلم بداية عن جغرافية المنطقة. هذا الجبل الذي نحن عليه وهذا جبل عينين، سمي عينين لوجود عينين ماء، وهو بعد ذلك سمي بجبل الرماة، وكان عليه عبد الله بن جبير مع 50 راميا. وهذا الجبل جبل عير حد المدينة من ناحية الجنوب. وهنا جبل تضارع، جماء تضارع، وجماء خالد، وجماء العاقر. جيش المشركين جاء من هذا المكان في السنة الثالثة للهجرة، وعسكروا في ذلك المكان وجوههم للمدينة. وهنا أرض المعركة، ميدان المعركة. وهذا هنا جبل أحد خلفنا. النبي صلى الله عليه وسلم جاء من خلف، والوادي هذا قناة، ما كان مساره هنا، كان مساره خلف في سفح الجبل، لكن البراكين اللي حصلت غيرت مساره إلى هنا، هذه الجهة. وجاء النبي صلى الله عليه وسلم من الخلف هنا، فعسكر في هذا المكان، ولخبط اللي نقول حنا التكتيك العسكري عند قريش، وليس معاهم وقت كي يرتبون خطة جديدة. النبي صلى الله عليه وسلم جعل الرماة على جبل الرماة، قال لهم لا تنزلوا، في رواية البخاري لا تخطفنا الطير، وفي رواية ابن إسحاق وغيره إن كانت لنا أو علينا. بدأ القتال عنيف في المنطقة هنا، فانتصر المسلمون وبدأوا يفرون المشركون من مكان ما جاءوا، وبدأ يلحقون المسلمين ويقتلون فيهم. بعد ذلك هنا جاء الخلل من الرماة على جبل الرماة، نزلوا ظنوا أن المعركة انتهت، فنزلوا يجمعون الغنائم. فكان خالد بن الوليد 100 فارس معه، وعكرمة 100 فارس. حاول خالد بن الوليد في هذا المكان أن يلتف حول المسلمين من الخلف، فما استطاع. فلما ما بقي إلا 10 صعد الجبل وقتلهم، ثم جاء للمسلمين من الخلف، وبدأت مقتلة عظيمة في المسلمين، وبدأ الهزيمة في الجيش الإسلامي. وبدأ النبي صلى الله عليه وسلم لكي يقلل الخسائر انسحب بالجيش الإسلامي إلى جهة الشعب خلفنا في جبل أحد. قتل عدد كبير من المسلمين، ودفنوا في هذه المقبرة، مقبرة الشهداء هنا. وكانت هذه الموقعة السنة الثالثة للهجرة، وكان سبب الهزيمة هو مخالفة الرماة لأمر النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا ميدان المعركة هنا.